السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وصحتكم بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. وصفتنا لنهار اليوم هي تحلية سهلة مهلة، بدون بيض، بدون flan وبدون شونتيي، تحلية اقتصادية توجديها في وقفة. اللي زارت قناتي نقولها مرحبا بك، نورتي القناة. هذه هي تحلية تاعنا تاع العنب، تحلية فخمة بكل بساطة، كما وعدتكم دايما البساطة، الاقتصاد والبنة دايما حاضرة. قوام كريمي وتنتكل باردة في هذا الصيف، برد على القلب. تبعوني للاخير. يلا بسم الله نبداو على بركة الله. عندي شوية عنب، العنب تاعي اني نحيتو العظم، شوفوا خاطرش العنب هذا كبير فيه العظمة، هي de préférence يكون كحل. انا جابولي هذا، شوفوا نحلو هكذا، ها شوفوا نحلو هكذا ونحو العظمة، ها هاي ديك. شوفوا نزيد لكم حبيبه. هاو كاين العنب اللي ما فيهش العظم ويجي بالطول، والسنين هادو الاخرانيين ولينا نشوفوه يجي بالطول طويل، الحبة تاعو طويلة، هذاك ما فيهش العظم كي تلاقاو به surtout هكذا راهو وقتو نبروفيتيو. تحلية بالفاكهه. دوك نسبق في العنب ديالي، نجيب مقلة نشوفوا حاجة اللي ما تلصقش هكذا، ندير كلش في المقله، ندير هكذايا. هكذا ندير له جوج مغارف سكر معمرين هكذا، جوج مغارف سكر باش ما يجيناش حلو بزاف. نزيد مغرفه تاع قهوة حليب معمره مايزينا، نزيد نص حبه قارص. انا هنا عصرت نص حبه قارص صغيرة هكذا، نصفيها. ونديها على النار. ندير العنب تاعي فوق النار، نحرك كلش هكذا. هاد التحلية تجي بنينه وخفيفة، نقدروا نديروا بهاد الطريقة بكاع الفاكهة اللي كاين. نقدروا نديروه بالخوخ ولا بالمشماش. انا راني دايرته بالخوخ ودرته بالفريزه. قد ما يكون العنب كحل تجي تحلية شابه، يجي ال dessert تاعنا شباب. نقص النار. شوفوا كيفاش طلق لي كاع هذاك العنب، طلق لي jus راكم تشوفوا، ما درت له لا ما لا والو، غير هذاك السكر وهذيك نص حبه قارص اللي عصرت له. شوفوا شحال شباب. نطفي عليه ودوك ندير له مغرفه تاع la vanille. نحرك هكذا. شوفوا الله يبارك هذاك ال jus. دوكا ندير العنب ديالي، بسم الله. ندير شوية هنايا في التحت من تحت،. ما نديروش ال jus بزاف، ما نكتروش، ننصحكم. هكذا نخليهم يبردوا. ودوك ندير الكريمة ديالي. بسم الله. نصيت الحليب هكذا، ندير الحليب ديالي. نزيد لهم زوج مغارف معمرين مليح سكر هكذا، مغرفه معمره تاع مايزينا، نزيد مغرفه تاع ماكله تاع فرينه تاني معمره ماشي مقببه هكذا. نحرك مليح. هاي غلات خلاص، نطفي عليها، ندير لها شوية لافاني، نص مغرفه تاع قهوة حليب، ونزيد لها شوية زبدة، قسم مغرفه تاع قهوة حليب زبدة، ونحرك هكذا حتى لوين تذوب لي هذيك الزبدة. اللي ما عندهاش زبدة دير شوية مارغرين. دوك نكمل التحلية تاعي. بعد ما خليت العنب تاعي برد، نفرغ الكريمة عليهم هكذا. بسم الله. كي نفرغ نسيي ندير هكذا باش نفرغ في الوسط. ندخلهم هكذا. هكذا نخليهم يبردوا وبعد نكمل التحلية تاعي، نكملها المرحلة الاخيرة. دركا نكمل المرحلة الاخيرة. ندير لهم يعني بهذاك من الفوق. بسم الله. هكذا تحلية منعشة باردة اقتصادية. نديرهم شوية شوية jus هكذا. نديرهم هكذا شوية شوية jus. هاد ال jus بنين، راه فيه ال goût تاع القارص و la vanille. ما نكتروش بزاف. التحلية تاعي هاي ليك خليتها بردت شوية بركة، نتوما خذوا راحتكم. هاي ليك شوفوا كيفاش راهي، راهي تشهي، اللون تاعها راهو الله يبارك. شوفوا جات بنينه، واش نقول لكم. انا ما خليتهاش بردت كما يلزم الحال، نتوما عطوها وقتها، خلوها 3 سوايع حتى 4، ديروها زعما صباح ولا عشية تاكلوها باردة تبرد على القلب. بسم الله. شوفوا اللون تاعها وشوفوا كيفاش جات كريميه crémeuse. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. نتلاقاو في فيديو جديد، دمتم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.